السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا التوقعات اليوم للحلقة 30 والأخيرة من مسلسل اليتيم. الأحداث اقتربت من النهاية، لكن كل الأحداث لم يتوقعها أحد. لا أحد توقع هذه النهاية. لم يكن أحد يتوقع أن الزعيم يتخلص من كوكب والأم عرسان في لحظة وجود أبو الفخر والد حياة. سعدية محدش كان متوقع إن هي تدخل على الزعيم بكل جرأة زي ما شفنا، ولم تخشى الزعيم لأول مرة لتسخر منه وتقول له: عالية هربت مع حبيب القلب اليتيم عرسان، بكل سخرية وانتقام من الزعيم. الحلقة 30 بتبدأ بلحظة تصدم الجميع لم يتخيلها أحد، لأن الحقيقة هذه المرة لم تختفي فقط، بل عادت لتنتقم. في الفجر بتتفتح المضافة، والصدمة بتضرب الحارة كلها. المكان اللي دفنت فيه الديبة المجنونة اللي هي أم عرسان ليس فارغا فقط، بل الأرض مقلوبة، وكأن أحد عاد ونبش القبر وأخذها معه. لكن الأكثر رعبا إن هناك أثر واحد فقط ترك خلفه، علامة دم تمتد إلى خارج المكان، وكأن الحقيقة خرجت بنفسها ولم تختفي. هل يا ترى الكوكب تم إنقاذها ولا ماتت وبدأ حد يختفي؟ عرسان أخذ الجثة ودفنها في مكان آخر. الزعيم هايل بيصل للمكان، بيبص في الأرض، ينظر إلى الأرض ثم إلى الأثر، لكن هذه المرة لا يغضب بل يتجمد، لأنه فهم شيء واحد. أيضا ما هو إنسان عادي. اللحظة بيظهر عرسان، لكن المرة دي ليس كما كان، وجهه هادئا ونظرته مختلفة، وفي يده شيء. عرسان بيظهر وفي إيده شيء، قطعة قماش محترقة عليها نفس الرمز القديم، الرمز اللي حاول دفنه لسنوات. عرسان بيتقدم خطوة ويقول للي حاولت تدفنه رجع. بيقول للزعيم: اللي حاولت تدفنه رجع. الزعيم بيحاول الإنكار، لكن قبل ما بيتكلم بتحدث الصدمة الكبرى. يظهر أبو الفخر، لكنه لا ينظر إلى الزعيم هذه المرة. لم يخاف هذه المرة، بل ينظر إلى عرسان ويقول له: أنا شفت كل شيء، واللي صار مو مثل ما الناس فاكرة. وقبل ما يكمل يسمع صوت قوي من خلف: لأنكم كلكم كنتم جزء من الكذبة. الجميع يلتفت، لكن لا أحد يرى المتكلم، فقط صوت من الظلام. وفي تلك اللحظة تتغير كل القواعد، لأن القصة لم تعد بين عرسان والزعيم فقط، بل أصبح هناك طرف ثالث يعرف كل شيء: أبو الفخر. وكان ينتظر هذه اللحظة. والآن السؤال اللي بيشعل الحارة كلها: من الذين نبشوا القبر وأخذوا الجثة؟ أو هل تم إنقاذ كوكب قبل أن يدفنها؟ لأنه أمر عارف بأنه يدفن الجثة. ممكن ما يكونش دفن الجثة، تم إنقاذها، تكون لسه صاحية وتم إنقاذها. طيب مين هو الصوت اللي بيعرف الحقيقة كاملة؟ هو أبو الفخر يعرف حقيقة الضرب، ولكن هناك صوت آخر يعرف كل شيء، يعرف الأحداث منذ أن كانت تلك الليلة ليلة موت حامد، وليلة هروب كوكب أو حراق كوكب، وليلة إنقاذ الطفل الصغير عرسان. عرسان أصبح أقرب للحقيقة. هل يا ترى دخل في لعبة خطر؟ اكتبوا رأيكم في التعليقات. إيه اللي يحصل في الحلقة القادمة إن شاء الله؟ نعتقد أن الحلقات هتمتد أكثر من 30 حلقة، لأن الأحداث كثيرة ومشوقة. وفي النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.